لو انت لسه يا صديقي ما بتعرفش تعمل زوم ان وزوم اوت زي كده فانت فايتك كتير قوي. فتعالى يا صديقي اشرح لك بنعمل ده ازاي وليه اصلا بنستخدمه، وفي اخر الفيديو يا صديقي في مفاجاه هتعجبك. فيلا بينا. مبدئيا كده يا صديقي قبل ما اشرح لك ازاي بنعمله اصلا في الفيديو بتاعنا، فتعالى افهمك ايه لازمه الزوم ان والزوم اوت. لازمه الزوم ان يا صديقي بنستخدمها لما بكون هقول كلمه مهمه، فالزوم ان يا صديقي بيوحي للمشاهد ان انت بتقرب منه وهتقول كلمه مهمه، والزوم اوت العكس. فكرتها اصلا يا صديقي بتتعمل في السينما لما صديقي بيبتدي يقربوا عن الممثل عشان خاطر هيقول كلمه مهمه. تعالى بقى اشرح لك بتتعمل ازاي. يلا بينا. ده المشهد يا صديقي ان احنا محتاجين نعمل له زوم. هنيجي على اول المشهد هنا كده وهنعمل كي فريم وهنقرب شويه، وبعد كده هنبتدي نعمل الزوم بتاعنا من هنا زي ما احنا عاوزين، وهو هيعمل لك كي فريم دايركت لوحده. لو جينا صديقي في اول الفيديو بتاعنا وجينا شغلنا كده هنبص هنلاقيه بيعمل زوم من اول كي فريم عملناه لحد الكي فريم التاني. بس انا مش عايزه صديقي بالمنظر ده، عايز يكون فيه شغل شويه. بكل بساطه صديقي هتيجي عند الكي فريم ده وهندوس عليه كليك يمين وهننزل تحت كده. كده صديقي هنيجي على السكيل بتاعنا ونبتدي نسحب البوينت ده شويه كده. هنيجي نشغل المشهد بتاعنا هنلاقيه بالمنظر ده. وكذلك الامر يا صديقي نقدر نعمل كده من الناحيتين. عملت لك بريسيت فيه الزوم ان والزوم اوت ترميه على طول على الفيديوهات بتاعتك. اكتب لي انت بس كلمه زوم في الكومنتات وهتلاقي البريسيت جالك لحد عندك. ما تتعبش نفسك انت خالص يا صديقي. سلام.